السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه حبايبي؟ شايفين الجمبري القمر ده ولا السمك ده؟ طعمه تحفة بتتبيلة سهلة وبسيطة والطعم حكاية. تعالوا اقولكم انا عملته ازاي. جبت الكبة ونزلت بكام فص من الثوم او معلقتين توم مفروم، وهبدأ انزل بفلفل احمر وفلفل اخضر، وهبدأ ان انا اجيب البهارات بتاعتي. هيبقى معايا ملح وكمون وكزبرة وبابريكا، هي دي البهارات بتاعتي، بس بهارات سهلة وتخلي التتبيلة معاكي تحفة. هبدأ بقى ان انا اضرب الخلطة دي كلها مع بعضها لحد ما يبقى القوام بتاعها خشن كده، انا مش عايزاه ناعم قوي. وهبدأ ان انا انزل بنص كوباية من الخل، نص كوباية. وهبدأ ان انا اضربهم، وهتبقى معايا برضو بالشكل دوت، ولا ناعم قوي ولا خشن قوي. هبدأ اجيب بقى معايا 3 ليمونات، 3 ليمونات كبار، هعصرهم. الخلطة دي يا جماعة تحفة جدا، تحفة تحفة تحفة. لو وصلت لحد هنا لازم يلا شارك في قناتي واللايك والشير. هبدأ بقى ان انا اقلبهم كويس اوي مع بعضهم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. الخلطة ريحتها تحفة. هبدأ بقى ان انا اجيب السمك بتاعي لو وصل بالحجم دوت، مش لازم ان انتي تشققيه، هتتبليه بس، يعني تحطي التتبيلة من جوه كده وتتبليه كويس. لو السمكية بتاعتي كبير، حجمها كبير، هتشققيه عشان التتبيلة تدخل جوه اللحم بتاع السمك. انا بقى السمكية بتاعتي وسط، ولا كبيرة ولا صغيرة، فمرضتش ان انا اشققها. خلصت بقى كده الحشو بتاع السمك. هبدأ ان انا اجيب شوية من المعلقة، بس واحدة كده من التتبيلة، وهبدأ ان انا احطها على السمك من بره عشان السمكية تتبل من بره ومن جوه. وابدأ ان انا اقلبها بالشكل دوت كده، وهسيبها هسيبها نص ساعة او ساعة. او لو سبتيها اكتر، كل ما تسيبيها اكتر واكتر في التلاجة، التتبيلة بتاع السمكية تشرب من التتبيلة وتبقى تحفة. جبت بقى الجمبري بتاعي، شايفين جماله. حطيت بقى برضو من نفس التتبيلة ديت، حطيت معلقتين كبار من التتبيلة دي على الجمبري. وهبدأ ان انا اقلب الجمبري لحد ما الجمبري يشرب التتبيلة كلها. اقلبها كويس جدا بالشكل ده. برضو هسيبها برضو يجي 5 دقايق ولا 10 دقايق كده، عقبال ما اعمل الدقيق بتاع السمك. هجيب بقى الدقيق، هحط عليه بابريكا، وهحط عليه كمون وكزبرة، وهحط عليه ملح. وهبدأ ان انا اقلبه واخلطهم كويس مع بعضهم. بصوا شايفين السمك تحفة. هبدأ بقى ان انا ابدر السمكية بتاعتي كويس جدا بالدقيق، ابدرها كلها كويس. وهبدأ ان انا انزل منها اي بواقي، يعني اي بواقي دقيق، عشان ما ينزلش معايا في الزيت. هجيب بقى المقلة بتاعتي واحط فيها شوية زيت حلوين كده، وهسيبه ان الزيت يسخن، ما تنزليش والزيت بارد، انزلي والزيت سخن عشان تطلع مقرمش معاكي. وابدأ بقى ان انا اقلبها، لما تتحمر اقلبها على الجنبين كده واطلعها معاكم. هجيب بقى الجمبري بتاعي، هجيب حلة واحط فيها معلقتين من الزيت كبار، وهسيبهم يسخنوا، وهنزل بالجمبري، وهبدأ ان انا اديله تقليبة كده. عامة الجمبري ما بياخدش وقت خالص، يعني الجمبري ما تسيبوهش كتير على النار عشان ما يشدش معاكي. يا دوبك هو خد معايا كده لون. وهبدأ بقى ان انا انزل بالمية المغلية بتاعتي. وقبل ما انزل بالمية المغلية، هبدأ ان انا اجيب مع طماطميتين وسط، وهبشرهم وهنزل بيهم على الجمبري، واديلهم برضو تقليبة، واروح جايبة مية مغلية وانزل بيها، واسيبه تاخد غلوتين. وهكون جبت بقى ربطة بقدونس، خدت الورق بتاعها وفرمتها ونزلت بيها على الشوربة. ولا اطعم ولا ألذ من كده. محطتش اي حاجة تاني. شايفين الجمبري ولا لونه ولا الشوربة عاملة ازاي؟ تحفة. جربوها بالطريقة دي. ودي شو كانت شوربة الجمبري بتاعي معاكم تحفة تحفة، والسمك معاك. متنسوش بقى اللايك والشير وسبسكرايب للقناة.